خوتي كي راكم دايرين؟ بن غبريط number 3، numéro 3. انتي بغي يا سيدي normal ولا DVD، سمحتي لي في ولدي نادية بن غبريط، ما تعاودوش الهضرة، بن غبريط راها تقرا، دعوا لها ان شاء الله تبرا وتبيع الفيست الحمراء. انتي باغي يا سيدي normal ولا DVD، سمحتي لي في ولدي نادية بن غبريط، ما تعاودوش الهضرة، بن غبريط راها تقرا، دعوا لها ان شاء الله تبرا وتبيع الفيست الحمراء. استر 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 استر، بن غبريط ما تعرفش تهدر، وانا مليت شواربك ديري لهم الزيت. حالة التلميذ يقرا نهار وليل، وهذاك العام جديد راح لهم في الشكيل. ونادية بن غبريط تعشق في القوفريط، وخطيك مطبلعيط داوي هذا المحيط. القراية niveau عالي، التلميذ داه الواد، بن غبريط تبقى تالي مطفراغي في الأستاذ. راه أكتر الإضراب والوقت راه صعاب، نادية وجهك شباب كيما ال façade تاع الباب. وهذا عيب وعار من وزارة التربية، من تشوف بن غبريط ما تهدرش العربية. أستاذ الفلسفة على بالي راها تالفة، وراها الثقافة ولات كل جفافة. أستاذ ال physique هاد الخدمة تعييك، غير روح بيع البريك تربح وتهنيك. أستاذ العلوم راه جاي صيف وروح تعوم، هاد القراية ما تدوم، بن غبريط يجوك الهموم. أستاذ الرياضة من البكري ما كانش رياضة، غير دورها صيادة بالك فيها الفايدة. أستاذ الموسيقى غادي نقول لك إلى اللقاء، وشكي البوتفليقة خيمة تقضبك شقيقة. الجغرافيا والتاريخ روحوا تبيعوا البطيخ ولا عيشوا في المريخ وخطيكم منفيخ. أستاذ دفتر المراسلة قيسوه في المزبلة، داروا فينا حالة بن غبريط ليك الرسالة. دفتر المراسلة قيسوه في المزبلة، داروا فينا حالة بن غبريط ليك الرسالة. partagez البن غبريط تي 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 تي.